شنو؟ خلي لي رقمك في الخاص بالمفتاح بتاعك، عشان شنو انا بس خلاص. اخش. ماشي، طيب، انا مفتاح امريكا كم صحيح؟ مع double فزوني zero تقريبا، صح؟ خلاص، انا بحاول اشوف الموضوع، انا بس برسل لك رسالة في الخاص. خلاص يا قلبي، منتهي. ماشي، يلا خلي بالك شديد شديد شديد. ان شاء الله، وانت كمان يا فكر قلبي. قلت عشان نضحك ولا ندفع ولا كيف يعني؟ شيخ لا. النصاب قال لك ما الدفع ما في. بيقول كم. السلام عليكم. الداندي. اخبار مزون؟ مشتاقين والله، اخبارك؟ اقسم بالله العظيم بالاكثر، امورك وصحتك؟ عاش من شافك جيت وسمع. اليوم اديك بكتب لك تحت في الكومنتات، قلت لك يا اخي عظم الله اجرنا واجركم في علي كايرو يا وربنا يجعل سلام. مسواه الجنة. ما ما شفت رديت والله. لي، قلت يا اخوان الزول ده مع اللي ما قاعد يشوف الكومنتات. ما ركزت. اخبارك، امورك وصحتك؟ التعليق ما ركزت، معقولة يا اندان؟ ده انا افتش فيك بالفتاشة. ممتازة يا ممتازة. ايش هلا. علي براي، انا إيش علي براي. الاخبار شنو؟ امورك والله تمام، روقه من رب العالمين، يا رب لك الحمد. الحمد لله والله، كلنا كده الحمد لله من الله بسيط. فاتك والله الدولية عاملة زي هنا، لكن لخبطوا الحفلة. يا سلام، شفت الحفلة طبعا، لكن مبالغة. عزيز ما كان فاتح live، عزيز كوشي. ها، نحن ما لخبطنا الحفلة، عزيز كوشي ما كان كوشي. قاعد جنبنا. يلا كان فاتح live، وويزا كان فاتح live، انا بحضر من بيجاي لبيجاي. بالمناسبة الفيديو بتاع الشكا ده اتفاجأت بيه بس في الفيس حايم. لا والله حايمة في التيك توك ذاته. نحن ما جينا قلنا دارين ننقط، قاموا ابو قام ود الكي طوال شال لك السكورتية رماهم لك ودخل جوا، قال لهم الليلة رجالة بس. بس دايما جايبين لنا الكلام مع الاجانب. ايش على دايما جيش 800؟ يا سوداني. مروة قالت ايش على جيش 808 في التيك توك، يا والله العالم دي كلها اتخلعت. لا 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 لا، انا طبعا ما دقيت لها ترد لي ميامي، كنت انا اخليها تحضر، لكن والله بقت مثلا اليومين دي. الله عملوها. لا لا والله بعدها اتواصلت ما طبعا. ها. ميامي ما ماشية تتزوج خلاص. عتي والله لا اسمع منك. امس كانت معي هنا العروس، يا حليلة. والله العظيم ما كلمتني اياها. انا ذاتي اتفاجأت احسن امس. على والله أنا العظيم اتفاجأت. الخوة بقت ما نظيفة. والله اتفاجأت امس زيك كده. بقت خوة جاتني أمس. الشلاليف الما نظيف. عريس وما العريس وكده، ومتاجة تسلم يا غلاي. يا اخوانا والله قاعدين غاية. قفلت منكم التعليقات شفتوا، وهسه ما قاعد تكبسوا ولا قاعد تشيروا، اقفل منكم شنو تاني؟ اقفل لهم الكاميرا ذاته، قول لهم ما تشوفوا ايش عليهم. اقعد مع نفسي بس. دخلت ال comment. والحمد. كلام القلل والمشاكل يا انت. والله مشاكل كثير يا مازن يا اخوي. لا لا لا، المشكلة انه ما في عداوة، عرفتها؟ يعني ما في عداوة، هم كان بيحبوا مثلا النبذ ده ولا بيعتبروه ترند او بيعتبروه كشرات ولا بيعتبروه حاجات زي دي. انا ما بحتبر، انا زول جادي في حياتي دي، نخستني كان بهزار بتمه معاك، هم يلا الكلام ده بيشوفوه هزار هزار. ايوه هم شوف في ناس كده سبحان الله، حسي في ناس عندنا بهناك بالشله اللي بهناك ديك بيجونا، اما سبيت له امه ما بيتكيف، اما نعدت سلسفيله ما بيتكيف. كنت يا ود الناس الامهات ديل انا يومي رافع ريسين وميتات حياة ليه؟ طوالي قلت هيك. انتاجه يا اخي، انتاجه دي والله بتحبك حب. ومتاجة وانا. تسلمي بنت هاي ومتاجة معي طوالي والله جاي لها. شفت يا انداندي؟ قلت هاي انا شنو اقعد علي انا ذاتي اقعد كمان اشيل لي ذنوب امهات وهناي وقصص. المشكلة بعدين ما في عداوة، وهو كنت نبس فوق هم بيجي الوسط. ينخصوا بس بيتحد. بالمناسبة في ناس بيتكيفوا للتخانيس، ما هم السودانيين ما نخصوا ذاتهم ما بينفعوا، اسمهم سودانيس تخانيس. يلا غير كده يا انداندي، المشكلة في شنو؟ المشكلة إن كلها هو بيكون قاعد وبيضحك. ما هو ده المشكلة، انه الواحد لما رد الفعل ما بيزعل زول، ما ده رد ممتاز. فعلي بعد كده انت يا لازم خلاص. تتحمله. لا لا كمان انا ما بجبر يا اخوي، يجي زول يسيئك يسيئك تكون ساكت له. ايوه والله غاية بس الحمد لله. بنت امي ومتاجة والله تسلمي ما قصرتي. ما ممكن والله العظيم ما ممكن. انا عديل قلت هي هي لمتين هو الواحد كل ما يفتح live، كان فتح ال live الصباح، كان فتحوا المساء، كان فتحوا العصر، اول ما ال live ده بس يشتغل اول تعليق ما بعرفه، انت مالك ما عندك شغله؟ هو الزول هو انت جاي لمحله، هو اللي قاعد يفتح لايفات في وقت شغل ولا وقت شنو منو الناس دي بس في بعدين في ال weekend. الماسنجر برسل لك فيديو لواحد اسمه علوش جنى كده، جنى المفوضية نحن سميناه، قاعد في مصر مقدم لجوء، قاعد في المفوضية ده جاي يسب في التيك توك، فاتح له live، هو جنى عمره 22 سنة. تخيل الزول ده كفر بالله عديل كده، كفر بالله والله. جا فاتح live قال امشوا يا عبيد التيك توك، انا علوش ربكم الاعلى. قال قلت له بس انت جبت على نفسك ال live طبعا من البداية مكبش. دقيقة، ما تقول لي ده علوش كايرو؟ علوش ابجضيمات كده، ولد ده حي الولد مليان كده. عندي لا لا بتكلم معاه وانا الموضوع ده نحله. ارجع ارجع، لا لا بيرجع لملة محمد. الواد ده مسكين بيكون غشاش، لو كنا الدوستروكسي في القاهرة دي انت ما عارف. قلنا له في ال live، قلنا له يا زول نحن قاعدين معاك بالتي هي احسن، خش الحمام عامل غسل، قول الشهادة من الاول عشان ما انت في مصر ما تخش السودان تاني. لا لا هو قلت له والله انت عارف المصريين ساي كان عرفوا من غير قانون بانه ايوه والله نفسك عشان قاعد في فرح في مصر عامل نفسك فرعون. الناس بيمشوا معاك في اي شيء، شفتها في اي شيء هم بيمشوا معاك، لكن شفت كلام الله ده نهائي نهائي برام. ناس الحلة بس بطقطقوك ولا بينتظروا بيك ذاته قانون. والله يا اخي الناس يقول لي ده رد الفعل، قلت له رد الفعل انك تطلع من الملة. الفعل والله صدقهم صح رد في. انا هسه ما من قلت ليه الولد، انا لما تذكرت عرفت الولد ده مسكين وصغير. ايوه صغير. يلا شوف هو صغير يا اخي، شوف التعليقات دي. انا هسه بسبب التعليقات عملت شنو لل live بتاعي؟ كتمت، قفلت التعليقات، ناسي برفعهم قصدي بتونس معاهم. يلا هو زول فاتح. ما نحن ما زعلنا منه هناك كده يا مازن، انت عارف براك نحن ما قاعدين نزعل من الناس اللي بنعرفهم وبيعرفونا. لا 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 لا، يا اخي انت قلت انت طلعت من الملة نحن عشانك انت، ولا نحن ما دايرين منك شيء. اي. ده احنا ناس خاوينا بعد في الدنيا دي يا زول، يوم بكره انت بتمشي ولا انا بمشي. اصلا ده حال الدنيا. لا لا، لكن انا شنو ان شاء الله يكون هو قاعد هسه دقيقة اشير له. الولد ده والله مسكين مسكين مسكين، نوم هناك. انا ما بعرفه معرفة كده عديل، يا ها عرفة الميديا دي والله بس فترة بسيطة كده، لكن الزول الطيب ده ومسكين ده وزول زول زول هنا الود الناس ده يكون ظاهر في عيونه. ايوه. سماهم في وجوههم بيقول لك. وغير كده بعدين شوف يعني اولاد الناس ما بيرضوا الذلة واللهان، فبطوالي بيردوا لك. ليه بيرد لك؟ لانه ان شاء الله في قدر ضغط مع حمام محشي فريق.